سلام البنات، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم كيف ما كتشوفوا جيت نشارك معكم الوصفه ديال تساقط الشعر. اللي عندها تساقط الشعر بزاف بزاف وعندها الفراغات في راسها، راه هاد الوصفه ان شاء الله غادي ترحمي ليا الوالدين. صراحه زوينه هاد الوصفه وجربتها. تيبان لك الفرق يعني في اول استعمال، ولكن الا كانت عندك تساقط بزاف يعني خاصك تدومي عليها وتصبري واحد شويه باش تعطيك النتيجه اللي انت بغيتي. ملي كتشوفي النتيجه اللي انت بغيتي كتحبسيها. صراحه زوينه بزاف وما فيهاش اضرار، غير طريقه الاستعمال اللي خاصها تكون تستعمليها بطريقه صحيحه، يعني ماشي غير اجي وديريها وتغسلي شعرك باي طريقه. المهم تبعي معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفي الطريقه والطريقه كيفاش تغسلي شعرك باش ما تضركش. بالنسبه للمكونات اللي عندنا في هذه الوصفه، عندنا هاد البوماد اللي معروفه باللي راه ديال القمل، يعني راه كتاخديها على قبل الا كان فيك القمله ولا الصيبه. ولكن اغلبيه ديال البنات اللي ما عارفينش باللي راه تحبس التساقط، كتحبس التساقط على البنات ديال الشعر. والله يا البنات جربتها فنه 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 بزاف. انا شفتها عند واحد الاخت ما شاء الله شعرها تبارك الله زوين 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 بزاف، وسولتها وقالت لي هادي ما تتخطانيش. ولكن هي الحاجه الوحيده اللي خايبه فيها الا كانت هبطات لك لعينك، راه خايبه بزاف. خايبه خايبه بزاف، واخا كتغسلي كتبقاو عينيك يحرقوك. ولكن حاولوا نتوما ما تحاولوش تغسلوا شعركم لقدام، يعني حاولوا تغسلوه اللور باش هكا ما تقيسوش عينيكم وجهكم نهائيا. هاد البوماده البنات راه زوينه بزاف لتساقط الشعر، ولكن غير الطريقه كيف ما قلت لكم طريقه الاستعمال. ما تحاولوش تغسلوا شعركم هكا لقدام ولا تقسموه. من احسن ديروه اللور وغسلوه مزيان، تغسلوا منه داك البوماد اللي فيه. عاد ديك الساعات غسلوا عاودوا بشامبوين 3 المرات حتى 4 المرات بشامبوين. المكون الثاني اللي غادي نخلطو مع هاد البوماد اللي بزاف ديال البنات ما غيبغيوش البنات، حيت هو صراحه فيه الريحه. ولكن غنقول لك ديري معاه واحد المكون ما غاديش يعطي الريحه، هو القطران الرقيق. القطران الرقيق معروف لتساقط الشعر، ولكن اللي ما بغاش الريحه ياخد زيت الخزامه. كتمشي عند العشاب اللي كيصايب الزيوت، تقول ليه يصايب لك زيت الخزامه، وتتاخدي منه 3 قطيرات وكديريهم مع هاد الوصفه، ولا كديريهم مورا ملي كدوشي كديري 3 القطيرات هكا ديال زيت الخزامه لشعرك، كدلكيه مزيان تتغسليه تتبقى ريحه الخزامه. راه زوينه بزاف هاد الوصفه، البنات اللي ما جربتيهاش تجربها. كيف ما قلت لكم عندنا 2 المكونات فقط، واللي ما كيستحملش الريح ديال القطران. انا قلت يعني حيت انا جربتها وعاود جربتها. ملي كتغسلي شعرك يعني بشامبوين كتمشي الريحه ديال القطران، يعني كتغسلي كل نهار هذا شعرك، يعني كتمشي الريحه ديال القطران. واخا هي كتكون في الاول مجهده شويه، ولكن اللي ما كيستحملش كيف ما قلت لكم ديروا هاد الطريقه ديال زيت الخزامه، راه زوينه وزوينه حتى للشعر، يعني ما غاديش تضرك. المهم كيف ما كتشوفوا خدينا القياس اللي غادي ندير انا، حيت غنديرها غير بوحدي. القياس ديال ديك البوماده، وغادي ناخذ معها المعلقه ديال زيت القطران. هذه الزيت القطران انا كناخذ هادشي عند واحد العشاب اللي صراحه ثقه تناخذ عنده بزاف ديال العشب للشعر هكا. كاين داك القطران، المهم اللي ما عارفش القطران راه كاين داك القطران اللي كنديرو في الواني، يعني داك ديال الطين ماشي هذاك. غتاخدي قطران رقيق، تقول لي قطران رقيق ديال الشعر، هو راه معروف للشعر، معروف للشعر ومعروف للكزيمه الفطريات، داكشي اللي كيكونوا بين صباع. يعني راه صراحه زوين. ولكن بهاد الطريقه التساقط الشعر حنا تندويو دابا على التساقط الشعر، ما تندويوش على اللي عنده الكزيمه وهذا، حيت زوين حتى الكزيمه. المهم كيف ما قلت لكم كتاخدي القياس ديال ديك البوماده، وكتاخدي داك المعلقه ديال زيت القطران. صافي كتخلطيهم مزيان مزيان كتحصلي على هذا الشكل. كديريه الفروة الراس ديالك، كتبقاي تدلكي شعرك مزيان مزيان حتى كتعمريه. ملي كتعمري فروة الراس ديالك بهاد الوصفه، صافي كتخليه تقريبا ساعه حتى ساعه ونص، ما تفوتيهاش ساعه حتى ساعه ونص. نورمالمون في الفارماسيان ملي كتستعملي بوماده تيقولوا لك ديريها غير ساعه، ولكن حنا بغينا هكا وصفه لتساقط الشعر.
غديريها ساعة حتى لساعة ونص. يعني ملي كتفوتي ساعة ساعة ونص صافي كتمشي كتغسلي شعرك مزيان كيف الطريقة كيف ما قلت لك. الطريقة باش غتغسلي شعرك كتاخدي حيت هاد البوماد كيف ما قلت لكم هاد البوماده صعيبة العين. كتاخدي شعرك كديريه اللور كتبقاي تغسلي شعرك مزيان بلي شامبان اللور حتى كتحسي يعني ما بقاتش ديك البوماده في شعرك. صافي كتعاودي تغسلي شعرك بشامبوان كيف ما قلت لكم. اللي ما كيستحملش ريحه القطران ياخذ زيت الخزامه. صافي ملي كديري زيت الخزامه راه ما تتبقاش الريحه ديال القطران. ولا ديري الخزامه غير الخزامه هي بوحدها. الخزامه هي بوحدها ديريها في الماء طايب وخليها تطلق مزيان وشقي بها شعرك صافي وشليه. اما بالنسبه الى درتي الزيت خاصك ضروري تعاودي عاوتاني بشامبون باش تحيد منك الزيت اللي زيت الخزامه. من احسن حاولوا ديروا خزامه هي بوحدها رقدوها في الماء طايب وشقوا بها شعركم راه كتخلي الريحه زوينه بزاف. المهم هادشي اللي كاين البنات كيف ما قلت لكم وصفه راها خفيفه وسهله واقتصاديه وكتعطي النتيجه. والله يا البنات انا من عادتي ما تنحملش نحلف ولكن شي حاجه جربتها وعجبتني راه تتعطي نتيجه زوينه. وداكشي علاش حلفت لكم انا ما كنحملش كاع نحلف لي فيديوهات ولكن شي حاجه اللي جربتها وعطات النتيجه. يعني فريمون كتعطي النتيجه اللي صراحه غادي يعني غيبان لك الفرق في اول استعمال ديالها. ثاني استعمال غيبان لك الفرق ديال بصح. يعني تساقط الشعر انا كانت عندي تساقط الشعر بزاف ما بقاتش عندي تساقط الشعر واخا باقي كيطيح داك شويه ولكن مع الوصفات يعني خاص الوصفات كيكونوا يعني تدومي عليها هي ما تتبغيش ديريها النهار وتحبسيها صافي راه ما دارت لي والو. يعني ضروري تومي على الوصفه باش تعطيك النتيجه. هادشي اللي كاين البنات. نتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وحتى الشباب الا بغاو يديروها راه الصراحه كتحبس التساقط مرة. يعني الا بالاخص درتيها المره الاولى والمره الثانيه راه كتحبس لك التساقط. راه زوينه بزاف. مهم كيف ما قلت لكم جوج حوايج اللي عندنا في هذه الوصفه ديك البوماده وديك زيت القطران. وكيف ما قلت لكم اللي ما كيستحملش زيت القطران ياخذ الخزامه يرقدها في الماء اولا الزيت يديرها مورا الدوش وتغسلي شعرك عاود تاني مزيان وصافي. هادشي اللي كان وصلنا لنهايه ديال الفيديو. نتلاقاو شي فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش اللايك والاشتراك فضلا منكم وليس امرا. خليتكم على خير. السلام عليكم.